بون مساء الخير عليكم. كيما راكم تشوفوا اليوم راح نديروا درس جديد دايما على آلة الجيتارة. ان شاء الله اليوم راح نكملوا لا دوزيام بارتي تاع توشيا سكا. كنا شفنا ديجا لا بروميير بارتي تاع توشيا سكا على آلة الجيتارة وعلى آلة الموندولين. اليوم ان شاء الله راح نشوفوها على آلة الجيتارة، لا دوزيام بارتي تاع توشيا سكا. نذكركم برك بلي توشيا سكا متكونه من 7 بارتي، دونك اليوم راح نخدموا لا دوزيام بارتي. سيكا دايما لا غام تاعو على لو مي، فوالا. دونك نبداو بدون اطاله. توشيا سيكا دوزيام بارتي. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو، دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. عاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو. نعاودوها، نلعبها لكم خطرة. فوالا، وهذه تعاود دو فوا. دونك نعاودوها حبة بحبة بلي نوت. هاوليك، ولي نوت راح يكونوا افيشي على فان لا فيديو. هايليك. دو سي لا سول لا لا سي سي دو. نعاودوها غير بالعقل. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو. نعاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو. نعاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو. نعاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو. نعاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو. نعاودوها une dernière fois نروحو لا سويت. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو. ري ري دو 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 سي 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 لا. ري ري دو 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 سي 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 لا. هايلك سهلة مهلة. ري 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 دو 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 سي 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 لا. هاولك الري ايغو تاعنا، سي لا بروميير كورد تاع لا غيتار. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. نعاودوها. ري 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 دو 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 سي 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 لا. نعاودوها من الاول. هايلك. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. نعاودوها. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. نعاودوها une dernière fois ونروحو لا سويت. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها غير بالعقل. هايلك. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. هايلك. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها من الاول. هايلك. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها من الاول. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودوها. جيسبر تكونوا فهمتوا حتى لهنايا، ولا ما فهمتوش راكم تلقاو لي نوت على فان دو لا فيديو كيما مهلف. هايلك. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. نعاودو جوست اون ديرنيير فوا ونروحو لا سويت ديالنا. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي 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 لا. سي دو لا دو سي ري دو سي لا سول. فا سول فا سول لا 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 سول. فا سول فا سول لا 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 سول. هنا عندنا ان فا دياز كيما راه ماركيتو. دوزيام كاز، دوزيام دوا، تروازيام كورد. فوالا ان فا دياز. نعاودوها من الاول. دو سي لا سول لا لا سي سي دو دو دو. ري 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 دو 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 سي
si do si la sol fa sol la sol نعاودوها fa sol la sol fa sol la sol هاي لك fa sol la sol fa sol la sol fa sol la sol نعاودو حتى لهنا ونكملو بعدا لا سويت هاي لك دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول نعاودوها جوست اون ديرنيير فوا حتى لهنايا ومن بعد نكملو لا سويت ديريكتومون دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول لا سي سول لا فا سول مي هاي لك لا سي سول لا فا سول مي لا سي سول لا فا سول مي فوالا هادي هي لا ديرنيير بارتي تاع بارتي 2 تاع توشي اسريكا لا سي سول لا فا سول مي لا سي سول لا فا سول مي هاي لك نعاودها une dernière fois لا سي سول لا فا سول مي دونك نعاودوها من الاول او كومبلي هي تتعاود نورمالمون دو فوا هاد لا بارتي فوالا دوزيام بارتي تاع توشي اسريكا هاي لي كومبلي دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول لا سي سول لا فا سول مي دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول لا سي سول لا فا سول مي نعاودوها دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول لا سي سول لا فا سول مي دوزيام فوا دو سي لا سول لا سي دو ري دو سي لا سي دو سي لا سول فا سول لا سول لا سي سول لا فا سول مي دونك فوالا كانت لا دوزيام بارتي تاع توشي اسريكا جيسبر تكونوا فهمتوها جيسبر يكون عجبكم الدرس تاع اليوم تاع الجيتارة تاع توشي اسريكا دوزيام بارتي اللي مازال ما فهمش بروميير بارتي يقدر يعاود يروح لا بروميير بارتي كاين في لا موندولين وكاين في لا جيتار واليوم رانا درنا في لا جيتار توشي اسريكا دوزيام بارتي ميرسي aux abonnés اللي راهم يتبعوا فينا d'avoir dépassé les 1000 abonnés merci aux commentaires aux beaux commentaires et aux encouragements كامل merci وإذا عجبتكم هاد لا فيديو وعجبكم لي فيديو هادوما ديروا ابوني جيم على لا شين يوتيوب هاني بورحلة merci ساعة